السلام عليكم أصدقائي الطلبة. وصلنا لإكزرسيس 9 في هذه السلسلة ديال لي زامورتيسمون. غادي نبداو على بركة الله. اش كيقول هاد التمرين 9؟ Une machine de production est acquise le 2 juillet 2016 pour une valeur de 150 000 dirhams amortissable sur 8 ans. واحد الماكينة ديال البرودكسيون تشرات في 2 في شهر 7 2016 150,000 درهم، كتامورتي على 8 ديال السنين. السؤال A: présenter le tableau d'amortissement selon le procédé linéaire. السؤال الثاني: passer l'écriture de dotation pour l'exercice 2016. نبداو بالطابلو هو الأول. لا فالور دوريجين عندنا هي 150,000. عندنا لو تو كونستون، كيفاش كنعرفوه؟ كنديرو بلس 100 مقسومة، حنا شحال غادي نستعملوه من عام؟ 8 ديال الأعوام، دونك هنايا غادي نقسمو على 8. لو طو هو 12.5، إذا لانويتي كتساوي هادي مضروبة في 12.5% هي 0.125 كتساوي. إذا هنا أول واحد القضية نسيت مدرتهاش، هنا قالوا لينا بأن حنا شريناه في لو 2 جويي 2016، يعني ماشي العام كله استعملناه غير 6 موا. غادي نجيو هنا وغادي نزيدو في لا فورمول، نفتحو واحد القوس، غادي نديرو 6 sur 12، استعملناه غير 6 موا، غادي تولي لنا هي 9375. هنا الكومول هو المجموع ديال لي زامورتيسمون حتى لحد هذا العام هذا. حنا يلاه بدينا، دونك راه هو هذا الفي ان ا، داكشي اللي بقى كتساوي دايما كتساوي الفالور دوريجين ناقص هاد الكومول. لا فالور دوريجين هنايا في السيستيم كونستون دايما كتبقى هي 150,000 حيت هاد السيستيم كونستون. لانويتي الثانية غادي نديرو عاوتاني بلس 150,000 فوا 0.12.5. هنا هاد 2017 غادي يخدم العام كله، إذا 18,570 و 750. هنا دابا هاد لامورتيسمون عندنا كونستون، إذا هاد لانويتي دايما غادي تكون هي 18,750. هنايا هنا كذلك، هنا في هاد الأعوام كلهم، ها 1 ها 2 3 4 5 6 7. وهنا في هاد العام ديال 2024 غادي نستعملوها غير 6 ديال الشهورا، إذا غادي تجي هادي مقسومة على 2 هي 9375. هنا الكومول غادي نديرو هادي بلس هادي بلس هادي اللي جديدة، عاوتاني هنا بلس هادي بلس هادي اللي جديدة، بلس هادي بلس هادي اللي جديدة، هنا بلس هادي بلس هادي اللي جديدة، بلس هادي بلس هادي اللي جديدة، بلس هادي بلس هادي اللي جديدة، وهنا بلس هادي بلس هادي اللي جديدة. دونك ملقيناش التوتال ديال هادو هو 150,000. هنا بلس هادي بلس هادي، باش في الاخر تعطينا 150,000. التوتال ديال لامورتيسمون في الاخر خصو يكون 150,000. الفي ان ا راه كتساوي هاد لا فالور ناقص الكومول ناقص هذا، دونك غادي تبقى غادا فحال هكا. هنا في الاخر غادي تخرج لينا زيرو، خاصها هنايا في الاخر تخرج لينا زيرو، ها هو خرج. اذا عندنا الطابلو صحيح. السؤال الثاني: passer l'écriture de dotation pour l'exercice 2016.
اكزرسيس 2016 هادي هي لا نويتي اللي عندنا، غادي ندوزو ليها ليكريتور. هذا شنو هو؟ سي اون ماشين دو برودكسيون. اذا ماتيريال اي اوتياج. غادي نجيو هنا لتحت ونديرو نخويو هاد البلاصة هنا كنديرو 6193 مع لامورتيسمون. شحال خرج لينا؟ 9375. نديرو كوبيي وهنا 9375. هادي هي لوبيراسيون اللي خصها دوز في لو 31/12. هذا ليكزارسيس 9 ساليناه. ندوزو ليكزارسيس 10. في هاد ليكزارسيس 10 اش كيقولوا لينا؟ كيقولوا لينا l'entreprise Saber nous communique au 31/12/2018 les renseignements suivants. Un matériel de production acquis pour 85 000 dirhams شريناه ب85 ألف درهم في 1 في شهر 2 2014. Il totalise un cumul d'amortissement au 31/12/2018 de 41 614,58 dirhams. Un matériel roulant acquis pour 92 est amortissable en 5 ans. Un matériel en outre en relève كذا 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 كذا. نشوفو أول سؤال. Déterminer le taux d'amortissement linéaire du matériel de production. Déterminer le temps. معرفناش le taux d'amortissement ديال الماتيريال de production. نمشيو les informations ديال الماتيريال de production هما هادو. هاهو شريناه ب85 ألف. شريناه في 1 في شهر 2 2014. ودابا في 31 في شهر 12 2018. الطوطال ديال لي زامورتيسمون اللي كاينين فيه هما 41,614.58. دونك غادي نمشيو نديرو لا فورمول باش نعرفو. عندنا l'amortissement كيساوي اش كيساوي لا فالور دوريجين مضروبة في لو طو مضروبة في ان. نديرو هنا القوس ان سور 12. حنا لامورتيسمون عندنا لامورتيسمون قالوا لينا شحال هو. لامورتيسمون الطوطال ديال لامورتيسمون هو هذا 41,614 41,614,58. لا فالور دوريجين عاطينها لينا هي هذيك 85,000. هي 85,000 مضروبة في لو طو. طو هو علاش كنقلبو تي غادي يبقى بحال هكاك. ان عندنا شحال هي؟ ان حنا فوقاش شريناه في 1 في شهر 2 2014 ياك. إذا 2014 خدم فيها 11 شهر حيت خديناه حتى لو بروميي دو حتى لشهر 2. شهر 1 ما خدمش. 11 شهر في 2014 زائد 12 شهر في 2015 زائد 12 ديال 2016 زائد 12 ديال 2017 زائد صافي حيت ديال 2018 مازال ما دخلوش. التوتال هو 47 شهر. إذا هذيك ان هي 47 سور
12 ونسدو القوس. دابا هنايا راه عندنا معادلة كما كتعرفوا أسهل حاجة ما يكون، معادلة فيها مجهول واحد اللي هو تي. إلا قلبنا عليه غادي نلقاو تي كيساوي 12.5%. هذه هي الريزولطا ديالنا. هذا السؤال الأول. نمشيو للسؤال الثاني. Déterminer la date d'acquisition du matériel de transport. Déterminer la date d'acquisition du matériel de transport. نمشيو لي زانفورماسيون ديال الماتيريال دو ترونسبور. هادشي سالينا معاه. دابا نشوفو هنا الماتيريال دو ترونسبور هو هذا، هو الماتيريال رولون اكي بور 92,000 درهم est amortissable en 5 ans, dont un cumul des amortissements au 31-12 décembre 2018 de 41,400. غادي نرجعو للقاعدة عاوتاني. هذا السؤال الثاني. عندنا لامورتيسمون، ها هي غادي نشدو هاد العلاقة نيت ونحطوها هنايا. عندنا هنايا شنو كنعرفو في هاد الماتيريال دو ترونسبور؟ عارفين لا فالور دوريجين هي هادي، لامورتيسمون الكيميل ديالو هي 41,400. هنا غادي نديرو 41,400. لا فالور دوريجين هنايا غادي نديرو شحال عندو في لا فالور دوريجين، هي 92,000 مضروبة في لو طو باش كنعرفوه عندنا امورتيسابل اون 5 ans هي 100 مقسومة على 5 هي 20. دونك لو طو هو 20. غادي نديرو 0,2 هي 20% مضروب، نفتحو القوس، عندنا ان مقسومة على 12. دابا حنا الحاجة اللي ما عارفينش هي ديك ان. هذه حتى هي معادلة فيها مجهول واحد نقدروا نعرفوه نخدموها نتمو غادي معاها. 41,400 كتساوي 92,000 اللي ضربناها في 0.2. 92,000 0.2 هي 18,400 فوا ان غادي تجي هي 18,400 ان مضروبة في ان. كلشي مقسوم على 12 ياك. غادي نشدو هاديك 12 نضربوها في 41,400 غادي تولي عندنا 41,400 مضروبة في 12 كتساوي، إذا غادي تولي عندنا هنا 18,400 مضروبة في ان كتساوي هنايا 496,800. إلا بغينا ان دابا ان كتساوي زائد 496,800 مقسومة على 18,400 كتساوي 27. كتساوي 27 شهر. 27 شهر شحال هي؟ كل عام كيكون فيه هادي 27 شهر نديروها هكا. 27 شهر هي مقسومة، غادي نديروها مقسومة على 12 بلس هادي مقسومة على 12
هي 2.25 هي 2 ans et 3 mois. دابا خرجنا ان شنو هي. هما السؤال شنو اللي عطاونا؟ السؤال قالوا لينا déterminer la date d'acquisition du matériel de transport. ياك déterminer la date d'acquisition du matériel de transport. دابا هاد لا durée d'utilisation عرفناها ان هي 2 ans et 3 mois. إلا تمينا راجعين من دابا 2018 حنايا في 2018 إذا 2017 و 2016 2015 غادي تكون هي لو 1er أكتوبر 2015. هذه هي لا دات داكيزيسيون. جاوبنا على السؤال الثاني. هذا السؤال كيستيون 2. دابا الكيستيون 3. كيستيون 3 شنو قالوا لنا فيها؟ déterminer le prix d'acquisition du mobilier. نمشيو لي زانفورماسيون ديال الموبيلي. un matériel de bureau acquis le 15/9/2017 et ayant une durée de vie de 4 ans, dont au 31 décembre 2018 un cumul des amortissements de 4133,33. غادي نمشيو ونرجعو عاوتاني لنفس العلاقة. عندنا الكوميل دامورتيسمون اش كيساوي؟ الكوميل دامورتيسمون كيساوي لا فالور دوريجين مضروبة في لو طون مضروبة في 1/12. عندنا هنايا الكوميل دامورتيسمون هو 4133 4133.33. لا فالور دوريجين هي اللي كنقلبو عليها، معطاوهاش لينا البري داكيزيسيون. ديتيرميني لو بري داكيزيسيون ياك. هنا غادي نديرو تساوي، هنا لا فالور دوريجين غادي تبقى ممعروفاش. لو طون عندنا ayant une durée de vie de 4 ans، يعني الصوم مقسومة على 4 هي 25. لو طون هو 0,25 هي 25% مضروبة. الماتيريال دو بيرو أكي لو 15/9، يعني خديناه في لو 15/9، يعني -9 كله. -9 في 2017 و -10 و 11 و 12 هي 4 ديال الشهورا. زيد عليهم ديال 2018 هي 16 شهر. هنايا خصها تكون 2016. إذا هنايا غادي تجينا 16 موا. هنا هاد ان غادي تجينا هي 16 sur 12. هنا دابا عاوتاني عندنا مجهول واحد اللي هو لا فالور دوريجين. كيستيون ديال الكالكول غتحسبوها غتلقاوها كتساوي 12400. ندوزو لا كيستيون 4. الكيستيون 4 قالك déterminer le taux unique ديال الماتيريال انفورماتيك. بالنسبة للماتيريال انفورماتيك ها هما لي دوني اللي عطاونا. En outre, on relève
de la balance avant inventaire de la même entreprise au 31/12 décembre 2018. L'extrait des comptes. Matériel informatique شحال فيه والامورتيسمون اللي داز الكومول هو 992767. الديتاي ديال هاد الكونت ديال ماتيريال انفورماتيك كاين فيه واحد الميكرو اورديناتور كنا خديناه في 15 شهر 6 2015، وواحد خديناه في 1 في شهر 3 2017، وواحد في 17 في شهر 2 2018. دابا هاد الكيميل دامورتيسمون راه داخل فيه لامورتيسمون ديال هاد الماتيريال وديال هاد الماتيريال، حيت هاد لا بالونس هادشي اللي معطينا افون انفونتير. هذا اللي يلا خديناه في 2018 ما غادي يدخل حتى يدار لانفونتير، دونك غادي نرجعو لنفس العلاقة عاوتاني. ها هي العلاقة كتساوي، غادي نجيو نحطوها هنايا الكوميل دامورتيسمون شحال عندنا اللي عاطينا هو 992.67 992.67. هنا غادي نديرو تساوي لا فالور دوريجين. هنا راه عندنا جوج ديال لي ماتيريال، عندنا هذا وعندنا هذا. نشوفو هاد الاول غادي نديرو ليه واحد القوس 3800 مضروبة في لو طو تي ما عارفينوش هو علاش كنقلبو، مضروبة في لا دوري دوتيليزاسيون فوقاش جبناه في 2015 في شهر 6. إذا 6 شهور في 2015 زائد 12 شهر في 2016 زائد 12 شهر في 2017 توتال هو هنايا لا 2015 7 شهور، حيت هنا 15 شهر 6 حتى شهر 6 غيكون محسوب. دونك عندنا 7 زائد 12 زائد 12 هي 31. دونك هنا عندنا 31. خصنا نديرو هنا واحد القوس باش ميكونش محسوب على الآخرين، مقسومة على 12 نصنتو الأقواس بجوجهم زائد واحد آخر عاوتاني بحالو نديرو هكا نديرو هنايا هنا خصو يكون قوس. الماتيريال الثاني شحال لا فالور ديالو؟ لا فالور ديالو هي 18000 لا فالور دوريجين 18000 مضروبة في تي في ان. شحال ان ديالو؟ خديناه في 2017 في شهر 3 في 1 في شهر 3. إذا شحال شهر 1 وشهر 2 ما استعملناش، يعني 10 شهور. هنايا ان غادي تكون هي 10. وهنا ها هي راه عندنا تي هو المجهول اللي كاين، مجهول واحد هو تي. إلا حسبناه غادي نلقاو تي كتساوي 20%. وها حنا جاوبنا على السؤال ديالنا. سالينا هاد ليكزارسيس، سالينا أيضا السلسلة ديال التمارين ديال لي زامورتيسمون. الفيديوهات الجاية إن شاء الله غادي نخدمو لي بروفيزيون ولا ريغولاريزاسيون ديال لي برودوي اي لي شارج. داكشي ديال برودوي كونستاتي دافونس، شارج ا بايي، شارج كونستاتي دافونس، كلشي هاد المسائل غادي نشوفوهم إن شاء الله من بعد. كنتمنى تكونوا فهمتو. إلا عندكم شي أسئلة على الامورتيسمون كتبوهم ليا في لي كومونتير غادي نجاوبكم عليهم إن شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.